سلام اختي، اليوم غادي نوريك كيفاش كنماكيي وجهي alors que وجهي انايا عندي بشره دهنية الى مختلطة الى دهنية وفيها الحبوب بحال هكا، وما كنماكيهاش دائما، mais هاد النهار شقت لي بغيت نماكيا، بغيت نبارطاجي معاك. تبعي معايا المراحل. اول حاجة كنبدا بها من بعد ما كندير soin visage ديالي ديال الوجه، راني déjà درتو، الا بغيتي ندير لكم فيديو بوحدو نديرو لكم، هي l'écran solaire. مهمة مهمة بزاف، كتحمي وجهك باش وجهك من تضربو الشمس، واخا يكون الغيام راه كاين les rayons ديالها، واخا ما كيبانوش كيضربوا لك وجهك. الا كان عندك حبوبه وكذا كتكحل لك، باش t'éviter انها تكحل لك ديري l'écran solaire. المهم هادي écran solaire ديال La Roche-Posay spécial ديال imperfections، les pores dilatés. غادي ندير بيها، normalement خصك ديري جوج صبعان، انا غادي ندير غير شوية حقاش ما غاديش ندير fond de teint، غادي ندير écran solaire teinté وحده اخرى من Avène، غادي نوريها لك. alors من بعد ما appliquيت هذيك l'écran solaire، غادي نappliquer هذه اللي هي teintée وحتى هي spéciale peau grasse imperfections. donc غادي نديرها في يدي بحال هكا باش نتحكم فيها، حقاش هي جارية ماشي بحال ال fond de teint. وغادي نappliquerها بهذا ال beauty blender صغيور. donc غادي ندير هكا، كنطابوتي نطابوتي مزيان حتى كندرك كاع داكشي اللي عندي. و le but هو ماشي ندرك داكشي ما يبقاش كاع يبان، غير ما يبقاش يخفف شويه، فهمت؟ واخا يبقى يبان معليش، المهم ما يجيش معيق، حقاش الماكياج الا vraiment درقنا كلشي ما بقاوش كاع كيبانوا les imperfections، العيوب، انا كيجيني بالنسبة ليا شي حاجة معيقه بزاف وصافي pot de peinture، صافي شي حاجة ماشي naturelle. donc حنا كنحاول ندير make-up no make-up. موراها غادي ندير anti-cernes، غادي ندير هنا شوية ماشي بزاف باش يجي داكشي ماشي معيق، او هنايا فين عندي الحبيبات وداكشي، les taches، hop، هنايا شوية على النيف، غير شوية ما كترش، كما كتشوفوا حدو قدو. شوية هنايا فوق la paupière باش غادي ندير واحد شوية ديال ال fard à paupières. toujours نappliquer بال une éponge، انا كنفضل ال éponge على ال pinceau، je sais pas، يعني انايا كيعجبني من كندير ال pinceau، ملي كندير هذا l'éponge كيجيني داكشي ما باينش بزاف، ما معيقش، فهمتوا؟ حقاش l'éponge كتشرب النص ديال la matière والنص الاخر كديرو في وجهك، du coup كيجي داكشي خفيف ظريف. وراها غادي ندير ال fard à paupières. donc غادي ناخذ هاد la couleur هادي، شريتها من اكسيون هاد la palette، غندير غير هكا grossièrement، ندير في عينيا غير بحال هكا. راها كندير شوية fard à joues شوية وصافي، blush هكا فهاد العظمه، كنوصلوش حتى للنيف، فهمتي؟ غير هكا، فهمتي؟ hop، وراها كنfixer حجباني بهاد la cire هادي اللي كنت شريتها من Primark. وليت كنحماق على شي حاجة سميتها الحجبان طالعين هكا الفوق، شوفوا ما كيبانش مزيان، je vais essayer انني نوري لكم. donc voilà، غير كنمشطهم، ما كندير حتى شي حاجه، واخا كاين الخوا كنخليه normal. après كنfixer كلشي ب la poudre. donc عندي هاد la poudre هادي، كندير هكا شوية هنايا، كناخذ هاد ال kabuki هذا كندير partout على mon visage. هادي c'est une poudre libre ماشي poudre compacte، ملوناش، بيضة بحال هكا باش نبقاو دائما في le naturel، في داكشي simple. درتها تحت العينين وكان insister على la zone T حيت هي اللي عندي دهنيه، كتطلق ليا le sébum، l'excès de sébum فيها بزاف على الحنوك والعنق، bien sûr ما نساوهش. و bien sûr ما كانش شي مكياج بلا ماسكارا. بالنسبة ليا الا ما درتي حتى شي حاجة في وجهك، الا بغيتي ديري زعما المكياج، ضروري ضروري الماسكارا هي اهم حاجة في المكياج، حيت هي اللي كتعدل الشوفه والوجه كامل. ما كنكثرش، كندير غير واحد la couche. راه كنجيب هاد ال goupillon، هاد البروسه هادي، وكنحيد l'excès، كنحيد داكشي اللي بزاف باش يكون داكشي vraiment très très naturel. واخر حاجة البنات واللي هي مهمه، ال fixateur spray. donc spray fixateur انايا effet mat، donc على حساب وجهك. donc انا غادي نرشو. بحال هكا. اويلي، نسيت ال rouge à lèvres، صبري. بالنسبة لل rouge à lèvres غادي نبقاو في شي حاجة nude و naturel. هذا ديال Sephora. Voilà البنات، le look final. شفتو؟ شي حاجة خفيفة ظريفه، ما كانش لاش باش نبقى نكثروا في داك الشيء ونعمرو وجهنا ويولي كي البيدو ديال البنتوره. Donc voilà، حاجة خفيفة بسيطة ظريفة simple. ايوا المهم، قبلوا عليا البنات.